فعلوا دراسة عن الانتحار مع المنتسبين إلى أكثر الأديان انتشارا في العالم، فكان الإسلام والنصرانية والمجوسية والبوذية والإلحاد. فتخيلوا أكثر الناس انتحارا وأعلى نسبة كانت نسبة الملحدين، أكثر الناس انتحارا. لما؟ لأنهم سعوا إلى سعادة أنفسهم، والجميع يبحث عن السعادة وعن إشباع الرغبات والشهوات وقضاء الحاجات. فلما سعوا إلى هذه في الدنيا بغذاء الأجساد ولم يجدوا السعادة المستمرة التي تكون في غذاء الروح، فما كان منهم إلا أن ينتحروا. فكانت أعلى نسبة في المنتحرين من الملحدين، وأقل نسبة انتحار في الإسلام بشيء كذا يعني لا يذكر هذا الأمر. لما؟ لأنهم وجدوا أن الإسلام والإيمان والرجوع إلى الله عز وجل وإلى الإله والاطمئنان بعبادته وبوجوده وبذكره سبحانه وتعالى تطمئن القلوب وتهدأ النفس. فمهما سعى الإنسان لقضاء حوائجه ولاتباع شهواته، فإنه سيجد أن السعادة التي يشعر بها في إشباع رغباته تكون محدودة ومؤقتة، لا تكون مستمرة. إنما إذا أراد الإنسان أن تكون سعادته سعادة مستمرة فعليه بالإيمان. وهناك أمر آخر أحب أن ألفت الانتباه إليه، وهو لا يوجد أحد مهما كان ينكر وجود الله عز وجل إلا ومن داخله ومن قرارة نفسه أنه لا بد له من إله يتخذه ويعبده، وإن كان ينكر ذلك إنكارا، لأن الله عز وجل فطر الناس كلهم على الفطرة السليمة وعلى الدين السليم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل مولود يولد على الفطرة. وقال الله عز وجل عن فرعون وقومه: وجحدوا بها، أي بآيات الله عز وجل، واستيقنتها أنفسهم. فمهما جحد الإنسان بوجود الله عز وجل وبإنكار وجود الله عز وجل إلا أنه في قرارة نفسه يعلم ذلك. وقد قرأنا كثيرا في سير الملحدين وفي آخر حياتهم وآخر الكلام الذي كان قبل موتهم، فكثير منهم يقول: ليتني عشت على أن أتبع الإله، سأذهب إلى النار، ويبدأ يعترف بهذه الأمور في سكرات موته، لأنه وجد الحقيقة في سكرات موته، ولكن بعد ما فات الأوان. هذا، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لكل خير وأن يعيننا على ذكره وشكره وحسن عبادته. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.